هاي يا حلوين، اليوم بدي أتكلم عن الأدفانسد نايت ريبير من استي لودر الجديد. طبعا في كتير فروقات رح تلاقوها بين الجديد والقديم، سواء بالشكل أو بالتركيبة تبعتهم. طبعا التركيبة الجديدة هي مطورة أكتر، بس عشان تعرفوا بشكل عام بس على السريع الفرق بالشكل. أول شغلة وهي أساسية عشان تعرفوا أي واحد الجديد وأي واحد القديم، إنه البوتل جلاس، بس القديمة كانت البوتل بلاستيك. في أشياء رح تلاحظوها بالسيروم الجديد هي نفسها بالقديم، منها التكستشر تبعه مثلا وبعض المزايا، بس في كمان أشياء بالسيروم الجديد ما كانت موجودة بالقديم. من أهم هاي النقاط إنه هو طبعا خالي من البارابين، وخالي من كتير مواد تانية الناس دائما ما بفضلوا يستخدموها على السكين تبعتهم. من بين الأشياء اللي بسويها الادفانسد نايت ريبير خصوصا الجديد، إنه بيعالج كذا مشكلة بالبشرة. من أول وأهم الأشياء إنه طبعا بيشتغل از أنتي أوكسيدنت لمدة 8 ساعات على بشرتكم، يعني تحطوه بالليل قبل ما تناموا بضل شغال 8 ساعات، مضاد للأكسدة. بلس نقطة تانية كتير مهمة اللي هي بيعطي بشرتكم جلو وراديانس كتير حلو، يعني بيعطيها إشراقة، بيعطي البشرة إشراقة. فالناس اللي بحسوا دائما وجههم باهت بتقدروا تستخدموا هذا السيروم. بلس شغلة كتير مهمة بالسيروم الجديد إنه هو بيساعد على إنه يخفف من البورز. هلا خليني أوريكم طريقتي كيف أنا بستخدمه. أول إشي بس بحطه على وجهي، وبعدين بوزعه as a heart shape، يعني من خدودي heart shape ومن جبهتي heart shape، ولازم يكون، فبتوزعوه على وجهكم اللي هي بهاي الطريقة الهارت شيب. ولا تنسوا رقبتكم أهم إشي. طبعا كتير ضروري أوضح نقطة إنه هو بتستخدموه قبل المرطب تبعكم، سواء أنتوا حابين بالليل أو بالصبح عادي متى ما بتحبوا. بس بدي أوريكم شغلة كتير حلوة أشوفه، حافرين لي اسمي على البوتل. كتير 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 حبيت هاي الشغلة. طبعا السيروم هاد بتقدروا تلاقوه من كل المحلات اللي بتبيع البرودكتس تبعت استي لودر، وحتى بتقدروا انه انتوا تشتروه اونلاين. انا كنت قبل بصور لكم البرودكت القديم، ما في فرق كتير بينهم، الا انه هذا الفورمولا تبعته محسنة اكتر وبتشتغل على اجزاء اكتر من البشرة. كتير مهم تعرفوا كمان كيف توزعوه، يعني طريقة التوزيع تبعته كتير مهمة عشان بشرتكم كمان تعرف تستفيد منه تو ذا ماكس، ما يكون التوزيع عشوائي او بدفاشة او بقوة، عشان البشرة حتى هي تستفيد وتمتصه. وزي ما قلت لكم هو بيعطي 8 ساعات انتي اوكسيدنت للبشرة.